وبعدين يا ملك؟ هتهربي مني لحد امتى؟ يا ملك انا بحبك وانت بتحبيني، خوفك ده ملوش اي معنى. طارق لو سمحت سيبني لوحدي. لا يا ملك مش هسيبك، ما هي دي ما بقتش عيشه دي. احنا ممكن نحاول، ممكن نروح لدكتور. يا حبيبتي صدقيني لو سمحت ما تلمسنيش. ياه الدرجه دي مش طايق المسك؟ هو في ايه لكل ده يا ملك؟ في اني مش قادره اعيش معاك، حاولت وما قدرتش. يعني ايه؟ وكل الحب والكلام الحلو اللي قبل الجواز ده كان ايه؟ يا طارق لو سمحت بقى. لو سمحت ايه؟ طلقني.